Salam بنات, مرحبا بكم في ما شين ديجا دي زيت. سي لا بروميير فيديو غادي نديرها في ما شين, وغادي تكون اون فيديو كونسيرنون لي زاشا اللي درتهم pour ma fille, les vêtements اللي شريتهم pour ma fille. شريت من عند دو ماغازان, لي دو جايين في مستغانم باسكو جي باسي اون جورني في مستغانم اي جي بروفيتي شريت من تماك. Les deux magasins هما le premier magasin Kitchup اللي معروف je pense في مستغانم, c'est un magasin qui vend de l'article enfant et bébé. Au deuxième magasin c'est De facto اللي جاي في اونو في مستغانم toujours. وغادي نوريكم شريت من عندهم. Le premier magasin Kitchup j'ai en plein centre-ville, d'ailleurs ها هو l'adresse اللي ما تعرفش المغازان. لا في مستغانم بغيت تروحوا وما تعرفش المغازان وين جاي اون بلان سونتر فيل. والدوزيام مغازان بيان سير كيما قلت لكم في اونو دي فاكتو. شريت ثاني لقاش شريت لها بوكو بلوس لي روب باسكو رانا في الصيف, ومن دي فاكتو شريت لها قاش كان سولدي, بصح من عند كيتشوب ما كاش كاين داير لي بروموسيون, ما كاش داير لي سولد. شريت من عند كيتشوب ان انصومبل اللي لبستها لها في العيد الكبير. جيسبر يعجبوكم لي زارتيكل اللي شريتهم, و بيان سور غادي نوريكم دي زارتيكل اللي بور 2 ans باسكو انا بنتي عندها 2 ans. Mais les deux magasins ils يبيعوا jusqu'à 16 ans, jusqu'à 14 ans plutôt, 16 ans مهم, jusqu'à 14 ans ou bien 16 ans. وان شاء الله يعجبكم, وديروا لي في الكومنتير اسكو عجبكم لي زارتيكل ولا ما عجبكمش, وبيان سور ديروا لي لايك اذا عجبتكم لا فيديو. وثاني الى عجبتكم لا فيديو ابونوا عندي في ما شين. ميرسي بوكو. هذه لا روب الاولى اللي شريتها عجبتني باسكو برومييرمون نوريكم. برومييرمون جايه كوطون تاع الصيف, والديسان هاد لو بتي بو هما اللي عجبوني, ومن تحت فيها فينه نوري لكم, فيها فينه اون ديري لابسها دو روب, لابسه شغل تحت اون روب تاع ولا جيب هكا. لو بري تاعها ماشي كاع غالي, elle coûte 1000 دينار. l'âge c'est entre 24 mois 36 mois, 3 ans. انا نكبر لها. هذه البري تاعها 1000 دينار, ما دايرينهاش بروموسيون. قلت لكم بلي ما راش داير بروموسيون, مي كوميم لي بري ماشي غاليين. هذه لا بروميير روب. هذه لا دوزيام روب اللي شريت عليه دو روب اي ان انصومبل هو اللي غتلبسها في العيد بنتي, وهادو تلبسهم تاني مع العيد ولا قبل العيد. المهم هاد لا روب عجبتني, جاي مصورين فيها في بنت دايره كورون جور برانسيس, وهادو هاد الكورون جايه بايتي مع النو, وفيها هنايا جور فينا ولا تول كيما ما باش كيتسموه. وهنايا لو بري غادي نوريكم لو بري. انا شريت هذه تاع عام باسكو ما كاش تاع 2 ans, وتالمون اللي عجبتني قلت باش نشريها لها. هيا لاج داين 1 year 80 سنتيمتر. انا جاتها جاتها مليحه. لو بري ها ولا 1400 دينار. هذه شويه غاليه بارابول الاخرى, مي كوميم هذه شابه على الاخرى. هذه بلو بيش بلي فيها كتحسي بلي بان فيها بنت هكا شابه من ظريفه, ماشي كيما الاخرى جايه سامبل. خاطرني شابه مي الي ترو سامبل بارابور هادي تكوت 1400 دينار 140000. واللونسومبل نوريكم. لونسومبل جاي لا جوب, نوريكم. هاهي لا جوب هاد الستيل تشوفيه تاني كاين عند اوكايدي وكاين عند طابالو. ستيل تاع لي جيب راه فريمون شفتيه ميم عند دي فاكتو, مي لاج ما كانش تقد بنتي. سيدي لي لي جيب هايا دي جيب فيهم هنايا عند لا سينتور بايتي, باسكو تدخلي لها لو بول. قالوا لكم هكا خير, تدخلي لها لو بول داخل وتجي بايتي, وهاد الشغل هاد اللاستيك كيجي بايتي, وهنا تجي فيها لي بتي بوا بالقطيفه. هي لا جوب بعدها لكم باش تشوفوها غايه.
بعد عليها هيا. ولو بول ها هو نوريكم لو بول. لو بول شباب جاي بلون، ان بول بلون كاتبين فيه بليز، لا مانيش غلطه، سي تو بلي، لا من فضلك بالعربيه. ها هو البول جاي شويه عريض مي معليش، اللاج ماشي شباب البول يجيها غاي مع لاجوب، صدق سي ان انصامبل تو سامبلومون. غنوريلكم ان شاء الله من نلبسها لها نصورها ونحطها ان شاء الله على كتاب ربي، نحطها لكم في الانستغرام. عقيت عندهم هاد لاكسيسوار شوفو وكنت شاريه عليهم لا غوب، عجبتني. البري تاعه يكوت 150 دينار، سادير 15000 تاعنا بالعاميه، وفريمون عجبتني. هاد هاد التاج ولا لا كورون عجبني باسكو سي اسورتي مع لا روب. جي سون فوا لا روب دايرين في ولا فيات ولا بيبي كي بورت لا كورون، وهذه تاني صديق جاتني باللي اسورتي. هادو هما اللي شريتهم عند كيتشاب، ما شريتش بزاف صوالح مي كوميم كيما شفتوا لي بري شابين، سي لا بورتي دو تو الموند. قد واحد تشي اون روب تاع 1000 دينار ولا 1500 ولا حتى 2000 دينار، ماشي كيما يا دوطخ ماغازان وين لا روب تلحق حتى 5000 دينار، و 5000 دينار كوميم سي ان بو شير. هذه لا روب اللي شريتها عندي فاكتو جايه ليكون، وهاد العام ليكون داير حاله، راه داير حاله عند الفيتمون تاع لي في لي بيبي لي زونفون، داير حاله. لقيت بليزيور روب موتيف ليكون عندي فاكتو، مي هذه عجبتني باسكو جايه محلوله بيان، صدير الكوطون مليحه تاع الصيف، عجبتني. لو بري تاعها نوري لكم لو بري تاعها شحال. لاج انا شريت نوريلكم شريت 24 موا باسكو تاع 3 ans جاتها فريمون كبيره. الوغ جيتي اوبليجي نشريها تاع 24 موا تاع 2 ans، ما كبرت لهاش، دابيت نشري لها تاع 3 ans في لي تريك تاع لي روب تو، مي جاتها كبيره 3 ans شريت لها تاع 2 ans. لو بري تاعها انيسيال كان 1250 صدر 125000 وردوها 85 كوميم. كوميم ماشي موان 50%، مي كوميم سا فو لو كو نشريها ب 85000. عجبتني جو بونس ميم 125000 وكان لقيتها نشريها ب 125000، مي انا عجبتني. دوزيام ارتيكل اللي شريته من ماغازان دي فاكتو اللي توجور شريته سولدي، سي هاد لونسومبل اللي جي ان جور ان بول فيه هاد صدر هادي زياده هكا تجي ملي تلبس لو بول يجيو هادو لي مونش طايحين، صدر ما منا يجي جور مكانش لي مونش، وهادو جايين هكا طايحين. راهم طوندونس ميم عند جو بونس ميم عند الكبار راها طوندونس، خرجت العام اللي فات مانيش غالطه. ومعاه هكا ان ليغينس جون عجبني. هذا ما شريتهاش 36 موا، شريته لها 24 موا، صدير غتلبسه ما با ان مون بعد يصغر عليها، مي ما يغيديش باسكو ما شريتهاش غالي بزاف، باسكو كان قلت لكم راهم صولينه، كانوا دايرهم 1750 وردوهم 800 جو بونس 800 دينار ولا 750 دينار، مانيش عاقله اكزاكتومون، مي راهم صودينهم توجور صودينهم. توجور كيما قلت لكم دايرين توجور هذيك العفسه تاع لو بوا، دايرين زعما لونفون اللي لابسه خاص يكون يوزن انتر 11 و 12.5 كيلو. هيا انا لقيت لها غير 18 24 موا، ما لقيت لهاش 3 ans، مي شريته لها عجبني. هذا هو الصوالح شريت من دي فاكتوري دو سارتيكل. دروك غادي نوريكم نوريها لكم. سي اون شوسور
شريتها صوندال بليتو، شريتها لبنتي من ماغازا هنا في وهران سونتر في دورون عبد المهيدي. ماغازا سموه مدريد مانيش غالطه، في عبد المهيدي. ولا مارك هادي هو يجي وسط ماغازا يجيب غير لي شوسور اسبانيول. لا شوف ندخل عندها يجيب بوكو بليس لي شوسور اسبانيول. وهاد لا مارك تاع الصوندال دخلت في السيت عندهم باسكو حاطين سيت لكم لاباط، حاطين السيت تاعهم. دخلت في السيت و سي فغي حنا نقولوا سي تروك اسبانيول وصح شابين عندهم. سموها اوسيتو كونكيتوس. شريت لها 24، هي تلبس 22 23، شريت لها 24 باسكو ما لقيتلهاش لا بوينتور قدها. مي هادي ما جاتهاش كبيره بزاف وجاتها بيان، صدير عجبتها هي بروحها، فرحت بيها ملي شافتها. نوريكم لابواط باش تشوفوا السيت. هيا لابواط، لو سيت هذا هو اون كات تبغوا تدخلوا تشوفوا. هو يجيب هاد نوريكم، هو يجيب هاد لا مارك بزاف، صديق مرفوت عنده نلقى حاطها بزاف لا مارك. و سي فري سي دي تروك اسبانيول. لو بري تاعها سي 2000 دينار. انايا ما جاتنيش غاليه باسكو ديجا اللي يبيعوا لي ماغازان اللي يبيعوا لي شوسور تاع لاشين ديجا راهم ما نلقاو لي شوسور تاع بزاوز حاجه مليحه، وتوجو نلقاهم غاليين. صدق انايا لي صوندال اللي لقيتهم في لي ماغازان هادو اللي يبيعوا تاع لاشين لقيتهم 1800 1700 1500. جو بريفير نزيد هذيك 300 حتى 500 دينار ونجيب حاجه شابه. هادو هما لي زارتيكل اللي شيتهم لبنتي. جيسبر كو يعجبوكم. هذا ما كان، هذا ما شيت لبنتي. جيسبر كو يعجبوكم. بور ما سور دو فرانس اللي عايشه ان فرانس، شيتها ليها وصافي مع الناس. شيتهم جوج بدعيات كيف ميم موديل. اختي ها هي لا ديفيرونس، فيها هاد الدوغي، شوفوا شي شابه. راهم طوندونس، راهم يدوروا بزاف في لي ماغازان. سا ديبون وين تلقايهم. انا لقيتها 1000 دينار في لافاسي، شريتها لاختي تاع الدار شابه. هما ساكنين دي موديل ما يلقاوهمش في فرنسا، ما يجيهمش لا نوفوتي، ما تلحقهمش لا نوفوتي، شو تلحقهم الروطار. على شاك فوا مي تخرج حاجه شابه وخفيفه تاع الدار نشوفلها ونبعثولها، ولا واحد يكون طالع يطلع معاها. هاهي فيها لا سانتور بور سيري، جاي ستاندار لي في شابه باسكو الخدمه من التحتاني فيها هاد العفسه هاد الخدمه تاع الصدر فيها تاني في التحت. جاي شابه في لبستها، انا سيتها على روحي باش نشوف شابه بزاف. 1000 دينار. هاي انا لاختي تاني مانياس بيتو مانياس تاني شيتها تاع 10 هي بروحها عندها 10 تاني. الخدمه غير هي، هاي انا خدمه غير هي كيما الخدمه تاع البدعيه تاع اختي ميم خادمينها شابه بزاف. وعندها تاني الحزام، ها هو الحزام بوغ سانتري. هاي من فوق كيجي بليتو من تحت كيجي، هادي من تحت. ابخي هاد اللي انا شريت هاد البونطالون توجور في لاباستي، جاي خفيف تاع الصيف بارد كيما تبغوا تقولوا. مهم تحسوا روحك ما كيش لابسه. انا جو بريفير في الصيف جي ايفيت لو ماكسيموم توتكي جين، توتكي بونطالون كلاسيك. نبغي هادو لي بونطالون شوفوا كي شباب وماشي غالي. كون نقول لكم لي بري الشيرات 1000 دينار، 1000 دينار بونطالون شباب. التيشيرت تاعه واو، ملي تلبسيه سورتو لا كنتي ديري لي كورس ولا عندك اون جورني شارجي، ماذا بيك تلبسي حاجه كونفورطابل، حاجه تكون فيها اليز. الوغ لبسته فريمون محسوحي بيان، ما حسيتش كاع بهذيك السخانه وهذيك ما حسيتش هذاك البروبليم تاع الحمان. والموتيف تاع شباب جاي جون روج، تقدر تلبسيه مع روج، تقدر تلبسيه مع جون، تقدر تلبسيه مع بلون، تقدر تبدلي مع لي بيس. هذا تخرجي به نورمال 3 توني 4 توني، تبدلي غير لي بول كل يوم، تبدلي بول ديجا كل يوم راكي دايره توني. عجبني بزاف وغادي ميم جو بونس غادي نشري تاني باش عجبوني دوطخ موتيف.
ملي ما شريتش نعاود نولي نشري هذا اخر نبدل بيناتهم نجيب بهم الصيف خفاف شابين فيه ميم هنايا بوغ سيغي هنايا جا باش تسيري الحزام باش تسيري عند الفونتر باش تسيري. هذا لو جيلي شريته من لا باسي توجور شريته 1500 دينار 1400 دينار بلوتو خليه لي 1300 دينار. ما صغرت لا طاي باسكو ديت ال جاني كبير الوغ ديت لا طاي نوريلكم ديت اس ام مخدم في لا تركي حاجه مليحه فريمون طويل بيان شباب ماشي حامي سي تاع صيف فريمون تاع صيف فريمون شباب بزاف ولبست تاعي يجي شباب وتقدر تلبسيه مع بليزيور تلبسيه مع بونطالون بلون تلبسيه مع اون روب فيها الغوز كلير باسكو ريغارد لي كولور لي فيه شابين فيه دو روز فيه دو روج فيه دو بلو زعما تقدري تخرجي منه بليزيور تونو. انا غنلبسه مع لي روب سورتو لي روب لي دونو هذوك لي روب اللي جايين هنايا عريانين عند الظهر ايتو نغطي بهم ونلبسو مع نلبسه مع لي بونطالون فريمون مستور بزاف زعما مستور بيان راكي اليز فيه وشباب سانسيرمون عجبني بزاف ولو بري تاعه تاني ماشي غالي 1400 دينار خليه لي 1300 دينار سي بور موا سي اون افير. سينون لي في هذه هي لا فيديو تاع اليوم سي ما بروميير فيديو جيسبر تكون عجبتكم نكمل مع هاد بعد الجيلي نكون كملت لا فيديو تاعي وجيسبر تكون عجبتكم لا فيديو وكما قلت لكم سي ما بروميير فيديو وان شاء الله ان شاء الله ان شاء الله شاك سيمين بوستي في لاشين تاعي اون فيديو وغادي تكون لاشين تاعي pour pas que pour les achats ou là pour produits de beauté ou là pour les vêtements غتكون كلشي فيها الطياب فيها les recettes فيها les astuces les bonnes adresses c'est-à-dire tout que je connais et je عارفه je partage معكم هكا وبيان سور ديروا لي لايك وديروا لي كومونتير وقولوا لي اسكو عجبتكم لا فيديو اسكو عجبوكم الصور اللي جيتهم لبنتي للعيد ولا ما عجبوكمش. وثاني ماذا بيا ابونو عندي في ماشين ديجا دي زد وثاني ابوني عندي في انستا تاعي باش هكا تكون توجور معايا طول لي جور وبيان سور لي ميت ابونو ما تنساوش تكليكوا على لا كلوش هكا باش يوصلكم الفيديو تاعي. تشاو ميرسي بوكو صحه عيدكم.